أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تحسنت بالله الذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء، واعتصمت بربي ورب كل شيء، توكلت على الحي الذي لا يموت، وستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الرب من عباد، حسبي الخالق من مخلوق، حسبي الرازق من مرزوق. صدق الله العظيم.